مرحبا، السلام عليكم خوتي خياتي، مرحبا وسهلا بكم. arrivage جديدة، نبدأ بسم الله ان شاء الله بدون إطالة. عندنا قفطان deux pièces في الواعر، في القاصح اللي في ال gilet تاعو كيف دايرة، ضربة ضربة ماشي لاصق، bien sûr gilet وحدو، la robe تاعها وحدها، كيما تحبي تلبسيها تلبسيها، جاي مشلوق تحتها. موديل تاعي تسمى ديري في بالك بلي راح تلبسيه وحدك، حاجة تحفة بزاف شابة. نروحو les couleurs تاعو، عندنا les couleurs تاعو جاي فيه ال rose، فيه ال bleu roi، جاي ال vert. les couleurs تاعو بسم الله ما شاء الله، les couleurs تاعو كامل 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 شابين. رانا ال mauve normalement فيه ستة الوان. شوف la couleur تاعي bleu nuit. les tailles تاعو يبدا من ال M وطلع حتى لل deux XL. السومه تاعو شوية غالي، normalement من جهة 790 هكذا كلها، mais حاجة تحفة هذه من الاخر تلبسيها وحدك. عندنا حاجة deuxième spéciale، عندنا la robe هذه قبايليه تحفة تحفة، فيها لبسه بزاف شابه، جات تحتها كيف مخدومة، يدين كيف في ال dentelle، même فيها les couleurs تاعها بزاف حلوين. prix تاعها 160,000. les couleurs.